قطعتيها. ذبان على راسي. يلا هسه ذبانه عادي، قابل شنو من وحش يا ذبان. خذ هاي. ناخذ هاي. ها. هاي. هاي حلوه، هم نرسم بيها وهم نلعب بيها. شو تقول؟ والقرآن حلوه، تخبر احمد، شو تقول؟ تخبر. كلش. انت اذا بدأت اختار شيء باعتبار لك، شو تختار؟ والله هذا. ها؟ تختار هاي لك؟ لا لا هاي. لا، الي. لا، هسه اعتبرها لك، انت ايش تختار؟ روح. هاي. إيه، هاي. تختار هاي؟ لا، ناخذ لهاي وبعد وحده. خلينا نشوف. ناخذ لهاي، ناخذ لهذا. هاي واه واه واه. هاي؟ والله هاي فيها هاي عشرة صغير. ناخذ لهاي. علاوي، لا، عوف عوف، علاوي اختار انت فشي كانها مايلك. يلا حبيبي، انت اختاري لك لان انتم تقريبا نفس العمر. شوف شو تقول، ايش ناخذ؟ ناخذ هاي، يعني يرسم بيها.